واش العشران، وكيف ما طلبتوا مني جبت لكم النسخة اللي طلبتوها مني كاملين ديال ال X mod اللي فيها headshot تلقائيه، يعني تقدر كتمشى وال headshot كتخرج directement بلا ما تضرب نتايا، خدامه en marche. وكذلك فيها الجواهر خدامين، يعني كتقدر تسبيني وترسل الهدايا بكل اريحية وخدامه en marche. وكذلك الدراري المدة ديال هاد ال panel ديال ال headshot وهاد ال serveur X mod هي 60 يوم، يعني شهرين عوض 3 ايام. درت لكم شهرين الدراري ديال المدة. وشنو كتسنى؟ فرقع معاك ديك ال like وال subscribe ويلا بينا نبداو الشرح ديالنا. جميع الروابط الدراري في التليجرام او لا الواتساب. المهم غادي نخلي لكم الرابط تاع التليجرام والواتساب في اول تعليق مثبت، مع تكليكا يدوك نيشان البلاصة مناش غادي télécharger. عندنا هنايا Free Fire Max اللي فيها ال panel ديال ال headshot وكلشي، وفي الملف الثاني هو الملف ديال ال X mod ديال السكينات والرقصات وال diamond. OK، اول حاجة غادي نديرو استخراج ل Free Fire Max، وغادي نتسنى واحد شوية بما يدار استخراج، ومن بعد غادي نديرو ليها التثبيت بهذا الشكل هذا. نتسنى واحد شوية بما تانستالا. نكليكيو هنايا على التثبيت. OK، لا طلعت لكم هاد الواجهة هادي، غادي تكليكيو على مزيد من التفاصيل وغادي تكليكي على التثبيت بدون فحص. تم التثبيت بنجاح. عندنا هنايا الملف الثاني، هذا الملف هذا هو ديال X mod، غادي نديرو ليه استخراج، ماشي وقته دابا، غادي نرجعو ليه. دابا غادي نمشيو ندخلو ل Free Fire Max اللي درنا ليها التثبيت. فاول مرة غادي تبغي تدخل ل Free Fire Max غادي يطلبوا منك دير ليه السماح بالظهور فوق التطبيقات. المهم حنا نكليكو ونبغيو ندخلو، غادي يجيبونا مباشرة لهاد البلاصة هادي. غنشعلو هاد الزر هذا باش نعطيوه السماح بالظهور فوق التطبيقات. غادي نتسناو هاد الخط هذا يدوز. المهم une fois غادي تدخل ل Free Fire Max غادي يطلع لك مباشرة هاد ال panel هادي. يعني هاد ال panel هادي راه ماشي حتى كتدخل عاد كتبان من البداية. الا ما بانتش ليك عرف بلي ما خدامش، غادي خصك تعاود من جديد. OK، دابا غادي نتسناو حتى يدوز هاد الخط هذا. الدراري une fois طلع لكم هاد الواجهة هادي صافي، غادي نخرجوا دابا باش نركبوا الملف ديال X mod. نصيحة الدراري ما تسجلوش بالحساب ديالكم الاساسي حيت راه غادي تبان لكم. المهم دابا نمشيو نركبوا الملف ديال ال X mod ومن بعد نرجع. هذا هو الملف ديال ال X mod اللي درنا ليه استخراج من هنا ديال دجال X mod files. المهم غادي نديرو ليه copier بحال هكا، تقدر دير قص ولا نسخ، ونكليكيو في الفوق عند download، نكليكيو على ذاكرة الجهاز، نكليكيو على Android data، ونقلبو هنايا على Free Fire Max، نكليكيو عليها، نكليكيو على files، ونحطو الملف ديالنا هنايا. المهم الا ما بانوش لك هاد الملفات هادو خصك تاكد انك مشغل Shizuku، ضروري Shizuku باش يبانوا لك الملفات في بعض الاجهزة. المهم دابا ركبنا الملف، نمشيو ندخلو دابا ل Free Fire Max. من بعد ما ركبنا الملف ديال ال X mod دابا غادي نقدروا نتسجلوا بفيسبوك او لا جوجل من هنايا او لا ضيف. المهم نكليكيو على ضيف، نكليكيو على اذهب، يدونا لعند الملفات. الا كان عندك شي زائر واجد وما مبانيش تقدر دير ليه يستخدم هذا المجلد، وإلا كان مباني ولا ما باغيش تخدم بداك الزائر غتكليكي على هذا المجلد اللي الفوق، ها هي الزائد، وتختار شي اسم هنايا، نختاروها شي حرف بحال هكا ولا شي رقم، وغيتفتح لينا مجلد جديد ونديرو ليه استخدم هذا المجلد ونديرو السماح، وبكا كنكونو فتحنا زائر جديد. OK، دابا غادي نختارو ليه شي اسم. OK، بما اننا سالينا الاسم تاع الدجال ما بقاش كيطلع لينا، نكتبوه هنايا روكي. OK، نديرو بحال هكا، وتحياتي للصديق ديالنا روكي. OK، حنايا دوزنا الاسم، غادي نديرو هنايا مخضرم. OK، هنايا الدراري كيعطونا نختارو الشرق الاوسط ولا الهند. المهم الا ما بغيتيش يتبند لك الحساب بسرعة تقدر دير الهند باش ما يتبندش لك بسرعة. اما الا بغيتي دير الشرق الاوسط وتلعب مع صحابك كتختاروا من هنايا الشرق الاوسط وافريقيا. المهم حنايا غادي نختاروا الشرق الاوسط وافريقيا. من الاحسن ندير الشرق الاوسط باش نقدر نلعب مع صحابي. OK، نديرو حسنا. هنايا قالوا لينا اننا نديرو تفعيل الحساب. OK، غادي ناخدو screenshot لهاد ال ID هذا ونمشيو لموقع تفعيل ال ID. OK الدراري، هذا هو موقع تفعيل الحساب. غادي نكليكيو على تابع بدون ديسكورد، وهنايا غادي يطلعوا لينا نكتبوا ال ID. هنايا غادي نحطوا ال ID ديالنا في هذه البلاصة ونديرو تابع بدون ديسكورد. نرجعوا خطوه، نعاودو نكليكو على تابع بدون ديسكورد، نتسناو هاد 6 ثواني ونعاودو نكليكيو على يكمل. نرجعو خطوه، يكمل، نديرو leave ولا اغلاق. هنا غادي نكليكو على متابعه، يديونا لواحد الاعلان، نرجعو منه على السريع، نرجعو خطوة، نعاودو نكليكيو ونرجعو خطوة، نتسناو هاد 7 ثواني ونكليكيو دابا متابعه، نرجعو خطوة، بقات لينا اخر خطوة، نكليكيو على متابعه، نرجعو ثاني خطوة، وبهكا كنكونو فعلنا الحساب. دابا بلا ما نضيعو الوقت وندخلو للفري فاير عاوتاني، من الاحسن نفعلو ال damage باش ملي نضربو شي واحد يتحسب لينا فيه ال damage. ضروري هاد الخطوة هادي. هذا هو موقع تفعيل ال damage الدراري، ضروري انك تفعل ال damage باش تقدر تلعب وانت مرتاح وال damage كيتحسب لك. الا ما فعلتيش هاد الخطوة هادي فراه ال damage ما غاديش يتحسب لك بشكل نهائي. المهم غادي نديرو دابا تابع مع جوجل. OK، من بعد ما تسجل بالجيميل هنايا غادي يطلع لك هاد الخطوة هادي. هنا غادي تحط ال ID ديالك، ال ID ديال الاكس مود اللي فتحناه دابا. OK، غادي نديرو ارسال الى البريد، نتسناو واحد شوية. OK الدراري، من بعد ما درنا ارسال دابا راه صيفطوا لينا في البريد في اكس مود، يعني غادي ندخلو للفري فاير ونديرو ليه confirmer. OK الدراري، دابا راه غادي يدخلونا نيشان لل compte حيت درنا déjà تفعيل الحساب. دابا بقى لينا تفعيل ال damage بوحدو. OK، غادي ندخلو دابا باش نديرو ليه confirmer. غادي نغلقو هاد الاشعارات هادو، نحبسو هادي اللي كتشارجا باش ما تقلش لينا ال connexion. كما كتشوفوا الدراري العدد ديال ال diamond 87 مليون، نقدروا نبدلوهم حتى هما، وكذلك ال gold نقدروا نبدلوه نديروا العدد اللي بغينا. المهم دابا حنايا بينا نديرو تفعيل ال damage. غادي نكليكيو على البريد اللي الفوق وغادي نكليكيو على confirmer. المهم هي اللي غادي تطلع لكم الاولى، ها هي باللون الاخضر confirmer. نتسنى واحد شوية وبهكا كيكون تكونفيرما. دابا غادي نديرو اغلاق اللعبة، يعني نحيدوها من ال RAM، عاد غادي نمشيو للموقع. OK الدراري، من بعد ما درنا confirmer من اللعبة قدرنا ندخلو للموقع بشكل طبيعي. المهم دابا باش نفعلو ال damage غادي خصنا نطفيو هاد الوضع الامن. ها هو هاد الزر هذا، غادي نكليكيو عليه، نكبرو الشاشة عاوتاني ونديرو ابطال، وبهكا كنكونو فعلنا ال damage بشكل سهل. هنايا عندك الا بغيتي تبدل العدد تاع الجواهر، على سبيل المثال نبدلو ال diamond نديرو فيه 6 تاع التسعودات، وكذلك ال gold نقدرو نبدلوه نديرو فيه كذلك 6 تسعودات، درت 7. المهم تقدر تبدل اي حاجة هنايا في الاعدادات ديال الاكس مود. من بعد ما تسالي هادشي كامل كتهبط لتحت وكدير تحديث الملف الشخصي، وبهكا كتكون فعلتي ال damage بشكل طبيعي. OK دابا نمشيو الدراري نجربو ال damage. المهم كما كتشوفوا الدراري هما الجواهر تبدلوا، ال damage راه خدام en marche. غادي ندخلو نجربوه، ولكن غادي نستيكي بعدا شي لبيسه وناكتيفي شي رقصات، راه باقي ما اكتيفيت والو. وديك الساعة ندخلو لشي game ونجربو ال headshot وال 3D، نجربو السرعة وكلشي اي حاجة فيه في هاد ال banner. OK الدراري اكتيفيت كلشي كما كتشوفوا، الدخلة الجديدة الاسطورية، الرقصات. المهم هاد ال skin هذا حيت هو جديد ما بدلتوش. دابا غادي ندخلو الدراري غادي نجربو ال damage وكلشي اي حاجة فيه في هاد ال panel هذا غادي نجربوه. المهم headshot 100%، 3D يعني كشف الاماكن، اي حاجة بغيتيها كاينه في هاد ال panel. والمدة ديالو 60 يوم، يعني غادي تستمتع لمدة 60 يوم مجانا بهاد ال panel هذا. المهم let's go الدراري، دابا غادي نجربوه. المهم راه الحساب جديد، يعني ما غاديش نقدروا ندخلوا ranked، غادي نمشيو نجربوه في Clash Squad عاديه. ولكن بلاتي بعدا نجربو ال diamond. غادي نجيو ندير بحال هكا باش نكحزوها لهنايا. غادي نجيو للسبينات، غادي نشوفو واش ال diamond كينقص ولا لا. يعني الا سبينينا واش غادي ينقص ال diamond. كما كتشوفوا ال diamond كينقص من الفوق، يعني ال diamond خدام 100%. غادي نجيو نسبينو في بلاصة أخرى. المهم راه حتى إرسال الهدايا خدام في هاد النسخة هادي. غادي نديرو تأكيد ونديرو spin. كما كتشوفوا السبينات خدامين 100%. قبيلة تكوانسا ليا التليفون. المهم غادي نشعلو دابا هادو. خرجت من اللعبة وعاودت دخلت، فرقعوني هادو قبل كاع ما نبداو. نشعل ليهم ال speed حتى هو، نشعل ليهم سميتو، نحاولو نشعلو 3D، نشعلو هادو كاملين. لا تيفرقعني هذا من تما. المهم راه ال damage راه كيتحسب كما كتشوفو، ها كتضرب كتجيب ال headshot. شتيها ضربت هذاك وانا نجيب هذا headshot فرقعتو. المهم هنا الا كنتي باغي تزرب عليهم شعل ليهم كلشي، غادي نشعل ليهم البطونات كاملين. تقدر تخلي هذيك تاع الظلام الا ما بغيتيش تشعلها هادي، الا بغيتي تخلي الضو ولا دير الظلام هذيك ما كتنفع في والو. المهم دابا غادي نمشي نطيرهم كاملين. دابا راه خدمت ليهم auto kill، يعني كتضرب اوتوماتيك بلا ما نتيري انايا غادي يخرج القرطاس direct، يعني اي une fois يبان شي واحد مشى. شوف شوف الرعب اللي نزرع فيهم. راه كاع ما كنضرب الدراري، راه السلاح وكنتمشى راه كيضرب اوتوماتيك، كيضرب لراسو، ما كنتيريش كاع انايا، راه هو اللي كيضرب لراسو auto kill. غادي نمشي نقصدهم عاوتاني، ما كاينهاش الشكشافاني. راه une fois يبان شي واحد يجي فيه الدق، شتيه une fois يبان صافي مشى. غير يجي قدامك يجي فيه الدق. المهم الا وصلتي حتى لهنا ما تنساش واحد like subscribe، وكتب لي في les commentaires كي جاك هاد ال panel هادي، واش بغيتي نكثر لك من هاد النوع هذا. يعني الا كان كيعجبكم هاد النوع هذا ديال Xmod غادي نكثر لكم منه، ولا بغيتو النسخة القديمة ديال ال Xmod. المهم هذا ما كان في هذا الفيديو هذا، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.